كالعادة التايهة عند الإعلامي المهني المحترم الكابتن إبراهيم فايق. في أول الفيديو حابب أوجه له دعوة، بس ربنا يزيدك من فضله، لأن أنت حرفيا إعلامي مهني ومحترم. طب عمل إيه يا أبو علي الكابتن إبراهيم فايق عشان تطلع تدعي له في أول الفيديو؟ أقول لك أنا حرفيا بالنسبة لنا كأبو علي عمل مداخلة هاتفية مع الأستاذ طه عزت بالنسبة لنا تاريخية. مداخلة هاتفية تاريخية. طب مين هو الأستاذ طه عزت يا أبو علي عشان تبقى المداخلة تاريخية؟ أقول لك أنا، يكفيني بس أديك عنوان كده إن الراجل ده اللي حاطط اللوايح. نقطة من أول السطر. الراجل ده هو اللي مغير اللوايح في أول الموسم، اللوايح اللي الأندية كلها وافقت ومضت عليها. اللوايح اللي كل أسبوع أو كل يومين ثلاثة بنكتشف فيها كارثة جديدة. اللوايح اللي بقالها شهرين موقفة مصر كلها على رجل بسبب مباراة القمة. بس مش ده موضوعي، أنا موضوعي إن في كارثة جديدة اكتشفتها النهاردة مع الكابتن إبراهيم فايق. إيه هي الكارثة؟ الكابتن سيد عبد الحفيظ بيقول للأستاذ طه عزت: يا أستاذ طه، دلوقتي أنا علشان أفسر اللائحة لازم أجيب الراجل اللي صايغها وكاتبها علشان أعرف أفسرها وأفهمها، مش ممكن أنا أقراها كده أفسرها وأفهمها. قال له: لا، ما أنت ما يحقلكش أصلا. وجاب له مادة في اللائحة الأندية ماضية بالموافقة عليها، إن لا يحق لأي حد غير مجلس إدارة الرابطة تفسير اللائحة. أنت متخيل؟ يعني مش ياخد القرار واخبطوا دماغكم في الحيطة، أنا قراري ما ينطعنش عليه، بس لا، ده في جديد، في أبديت. إيه هو الأبديت بقى يا أبو علي؟ إن أنت كراجل بتشجع كورة أو كراجل بتحب الكورة أو كراجل مهتم بالرياضة المصرية مالكش حق تفسر اللائحة أساسا. مجلس إدارة الرابطة هي الجهة الوحيدة المنوطة بتفسير اللائحة، يعني هو اللي يفسرها بمزاجه وهو اللي ياخد القرارات وما ينطعنش عليها. انتوا عارفين رد الكابتن ابراهيم فايق كان عليه ايه؟ قال له: طب ما خلاص الموضوع خلصان، احنا كده بنهبد وبنهري، احنا كده ملناش دور، يعني كل اللي احنا بنعمله ده ملوش اي لازمه. ودي حقيقه فعلا، مفيش حد ليه اي دور غير مجلس اداره الرابطه في الكره المصريه كلها من طقطق لسلام عليكم. عرفتوا ليه بقول لكم ان الراجل ده اعلامي محترم ومهني وربنا بيكرمه؟ علشان هو محترم ومهني.